السلام عليكم. اليوم غادي نوريكم كيفاش تفتحوا حساب باي بال مفعل بلا كارت. اوكي، سون فيزا كارت ولا بلا اي حاجة ما تربطوه بها، فقط اونلاين، فقط باستعمال دي كونت اونلاين. اوكي صحة. فيرست ستيب، روحوا لجوجل كروم وكتبوا باي بال كيما راني كاتب، ودخلوا هنا paypal.com. اوكي، فهذا هو لو سيت. اولا باغي نهضر لكم على باي بال. واش هو الباي بال؟ كاين بزاف الناس ما تعرفش واش هو، وعندهم غير معلومات، غير هكا معلومات يحسبوه بنك الكتروني. ولا كاين ناس مالغري تخدم به بصح ما يعرفوش واش هو باي بال حقيقة. الور باي بال هو فقط محفظة الكترونية. محفظة الكترونية اسسها هذاك ايلون ماسك صاحب شركة تسلا. أسسها غير باش بأسسها باسكو عندها السيفتي فيها عالية. علاه السيفتي فيها عالية؟ انت كي تكون عندك كارت بار اكزومبل، كي تكون عندك ماستر كارد ولا فيزا كارت، تدخل قاع لي دوني تاعك في السيت باش تشري. سيتادير لي دوني نتاع لا كارت نتاعك تدخلهم في السيت. الور باي بال واش يدير هنا في واحد الحالة؟ تشري فقط بالايميل برك، سيتادير لي دوني نتاعك يكونوا ماسكي. اوكي، وتشري فقط بالايميل، ستادير ما تكونش عندك الهاك، ما يهاكولكش الحساب نتاعك. هذه هي الوظيفة تاع باي بال برك، غير طريقة آمنة للدفع. اوكي، تاني حاجة، علاه باي بال يتسمعوا باي بال المفعل. ستادير كي تسمع باي بال المفعل، هو باي بال يقدر يستقبل أموال ويبعث أموال. باي بال المفعل معناه مربوط بفيزا كارت ولا مربوط بحساب بنكي، هذا هو الباي بال المفعل. اوكي، سيتادير باي بال كي تحله فقط وحده من هاد لو سيت وما تربطهش بكارت فيزا ولا ماستر كارد، ولا ما تربطهش بحساب بنكي امريكي، صدير ما يكونش عندك باي بال مفعل يستقبل الاموال ويبعث الاموال. اوكي دركا علاه باي بال يبغي هاد الكارت فيزا ويبغي الحساب البنكي. كما قلنا باي بال هو فقط محفظة. اوكي، محفظة الكترونية دارت فور سيفتي، للحماية فقط. اوكي، انت من تستقبل الاموال عبر الباي بال، تسحبهم للكارت فيزا نتاعك اللي ربطتها فيه، فعلتها به. اوكي، ولا تسحبهم في البنك الامريكي. اوكي، الطريقة تاعي اليوم انا غادي نوريكم كيفاش تفعلوا الباي بال بحساب بنكي امريكي، ونوريكم كيفاش تحصلوا على هذا الحساب البنكي امريكي. طريقة جيدة راح تفيدكم. اوكي، فقط تبعوا معايا الشرح. اوكي صح، رانا دخلنا هنا لو سيت. تكليكي هنايا تسجيل الدخول، فوالا. تكليكي هنا تسجيل الاشتراك، فوالا. كليكي بيرسونال اكاونت، بيزنس اكاونت. انت خير بيرسونال اكاونت، بيزنس اكاونت هادو للشركات. اوكي، يكون فيه الاقتطاعات عالية. اوكي، كليكي كونتينيو، فوالا. غادي تحل هنايا كونت بالرقم الهاتف تاعك. اوكي، تتبع قاع لي بروسيدور، حل الكونت تاعك. اوكي، انا ما عنديش رقم مختاخر، راني ديجا عندي حساب. ما عنديش رقم مختاخر باش نوريكم جميع المراحل. اوكي، كي تفتحوا كونت باي بال وتهنيتوا منه فيريفي وكلش، نوريكم كيفاش تتحصلوا على الحساب البنكي الامريكي اللي قبله باي بال. اوكي، عندنا واحد لو سيت يقولوا له بايونير. اوكي، pioneer.com. فوالا بايونير. اوكي، ما تدخلوش هادي في الاد، هادي راكو تشوفوا اد مكتوبة اد. ها هو لو سيت pioneer.com. اوكي، هنايا في pioneer.com تحلو ان كونت. اوكي، تجي لهنا. انا نبغيه فيرسيون دقيقة، انا نبغيه فيرسيون ديسكتوب فيرجن. اوكي، تكليكي ريجستر هنا.
فوالا ريجستر. فوالا دير فريلانسر. اوكي، تخير باللي انت فريلانسر باش تستقبل الاموال. اللي فريلانسر معناها هادوك اللي يخدموا اونلاين. اوكي، كليكي فريلانسر. فوالا to get paid I am looking to get paid by international client. اوكي، تكليكي هنايا وتكليكي ريجستر. يديك لواحد لاباج وين تقدر تحل فيها لو كونت نتاعك. اوكي دوكا انا فتحو كونت هنايا في بايونير. دوكا انا نفتح الكونت نتاعي في بايونير ونكملو next step in verifying your PayPal account. اوكي فوالا هذا هو لو كونت بايونير تاعي. اوكي راكو تشوفو ديجا راه باعت لي بايبال عمولة باش يفيريفي لي لو كونت. هادي كي تدوموندو على لا فيريفيكاسيون دو كونت نتاعكم يبعث لكم هاد الديبوزيت. هادي يبعث لك تو ديبوزيتس 008 و 006 كيما راكم تشوفوا. بعدا نتايا هادو تدخلهم في باي بال باش تكونفيرمي لو كونت نتاعك. اوكي دركا كي تحل بايونير اكاونت نتا ما يكونش عندك كيما راك تشوف عندي انا، تجي لهنا ريسيف يتقبل الكونت نتاعك. بيان سور تحق اليوم ولا يومين باش يقبلوا لك الكونت ويبعثوا لك ميساج في الايميل تاعك. اوكي صح، تجي هنايا ريسيف تكليكي جلوبال بايمنت سيرفيس. اوكي الجلوبال بايمنت سيرفيس يكونوا عندك هاد لي بنك. اوكي تجي هنايا اليو اس اي بانك، راكو تشوفوا الكونت بونكير تاعي. اوكي هنايا واحد النقطة مهمة كيفاش تربط الحساب البنكي تاعك اوكي باي بال باش تربط الحساب البنكي الحساب البنكي في الكونت باي بال. اوكي نتايا كي تحل اولا بايونير اكاونت ما يكونش عندك هاد لو تيب دو بانك اللي يسموه كوميونيتي فيدرال سيفين بانك، ما يكونش عندك. يكون عندك واحد البنك سموه فيرست سنتري. اوكي هذاك الفيرست سنتري ما يقبلهش باي بال. اوكي كيفاش دير تبدله؟ تجي هنايا لتحت كيما راك تشوف solution guide having trouble using this receiving account. اوكي راك تشوفها لتحت، تكليكي هذه solution guide. فوالا I am unable to use my receiving account with PayPal. اوكي تكليكي هذه الاولى. اوكي فوالا كي يكون عندك مشكلة هذه معناها باللغة العربية عندك مشكلة باش تربط حسابك الباي بال بهاد الاكونت. اوكي راك تشوف هنايا next تكليكي next. فوالا هنا يجيك هاد المسج يقول لك اذا بغيت تغلق هاد الحساب ونعطوك حساب اللي قبله باي بال. اوكي تكليكي close and replace. اوكي انا ما نديرهاش في هاد الحالة، هادي جاني فعلتها من قبل. يعطوك كونت جديد اللي هو هذا سموه community federal saving banks. اوكي هذا هو اللي قبله الباي بال وتفعل به الباي بال. دركا نروح للباي بال تاعي ونوريكم كيفاش انا راني مفعله. فوالا ها هو الباي بال تاعي راني مفعله بهذا البنك. اوكي ندخل هنايا. فوالا status confirmed. كي تكونفيرمي لو كونت نتاعك يطلع لك status confirmed. اوكي يبعثوا لك هذوك لي دو ديبوزيت اللي وريتهم لك من قبيل في البايونير اكاونت وتكونفيرمي هنايا تجي تكليكي confirm bank ويطلع لك confirmي. اوكي كيفاش تربط حساب الباي بال بالبنك اكاونت؟ سهله كي تحل الباي بال تاعك تجي هنايا الوالت راك تشوف هاد البلاس تكليكي عليها تكليكي add accounts go to our website. فوالا دوك نسجل الدخول للحساب نتاعي.
فوالا هنايا كيما راك تشاف لينك اي يو اس بانك اكاونت، ستادير يقبلو غير البنك واحد لي بنك اللي في اليو اس، زعما سيرتان بنك ماشي قاع لي بنك. اوكي، الاكاونت تايب راك تشوف الاكاونت تايب عندك تشيكين وعندك سيفين. اوكي، نولي دركا البايونير تشوفو من تجيبو هاد المعلومات، الروتينج نمبر والاكاونت نمبر. كتشوفو اكاونت تايب تشيكين اكاونتس، وراكو تشوفو الروتينج نمبر والاكاونت نمبر. اوكي، منا تجيبو هاد المعلومات وديروا لهم كوبي وتحطوهم في الباي بال. اوكي، بعدا تكليكي agree and link ويبعثوا لك هادوك السمول ديبوزيت، واحد الاماونت صغيره من الماني في البنك تاعك. كي تلحقك ابري 2 جور ولا 3 جور تفعل بها الحساب، تعاود ترجع الباي بال تفعل بها الباي بال تاعك ويقبلوك. اوكي، نوريكم الايميل اللي بعتوه لي هنايا. فوالا نوريكم الايميل اللي بعتوه لي. Your PayPal account is verified and your sending limits were removed. okay. فوالا ها هو قالوا لي your PayPal account is verified، تقدر عندي PayPal account اللي هو verify ويستقبل الأموال ويرسل الأموال ويدير كل شيء. اوكي، زعما طريقة هذه مجربة وليجيت 100%. إلا عندكم شي حاجة خلوها لي في التعليقات، بالتالي ندير لكم فيديو كيفاش تحلوا بايونير اكاونت. اوكي، اي استفسارات ولا recommendations leave me a comment below and see you next time.